السلام عليكم شيرات، مرحبا بكم. راكم بخير؟ لاباس؟ ان شاء الله تكون كرانتيكا تاعي اليوم عجبتكم. راهي باينه بلي شابه، جات علامة في الحق، خير من تاع برا كاع. من اليوم غادي تولوا ديروها في الدار وترحموا عليا ان شاء الله. نبداو على بركة الله. هنا عندي الملح والحرور والكمون كما راكم تشوفوا، و déjà كنت دايرة un bol تاع كرانتيكا. ها راه داك le bol راه فيه الماء، يعني ديروا عبر تاع كرانتيكا حمص مطحون. تشرو تاع les sachets، كاين بزاف les marques كاع ملاح، normalement كاع ملاح. هنايا عندي فنجان، نص فنجان تاع الزيت، مازال ما نديرهاش دروك. هنا راني نعمر في العبر الزاوج. شوفوا البنات، عندنا عبر تاع كرانتيكا بثلاثة عبر تاع ما، هذه قاعدة دوها. دروك راني نعمر في العبر الثالث. هنا ما عمرتهاش مليح، بصح من بعد زدت هذيك la différence، راكم عارفين مع القلق والتصوير ومنا، بصح remarquيت بلي ما درتش بزاف. من راني موالفه نديرها بانت لي بلي خاصها شوية ما. كما قلت لكم هنا نخلطوها مليح مليح باش هذوك les grumeaux يذوبوا. دروك نزيدو الزيت تاعنا ونعاودو نخلطو ثاني، نخلطو مليح باش كاع هذاك الكرانتيكا تذوب لنا في هذاك الماء. كما قلت لكم ثاني خاص ال four تاعكم يكون شاعل من قبل. كي تبدو تخدموا شعلوه وخلوه قوي على درجه. اللي عندها ال four يشعل من الفوق ومن التحت، تشعلهم في زوج. هنايا كما راكم تشوفوا هذوك الحبيبات اللي بقاو لي، تخافوش، juste تخلطوا une fois deux fois بال fouet، ça y est كلشي يذوب. ومازال نزيدو نديرو mixeur، alors كاع ما تخموش في هذوك les grumeaux، ما راحش يغبنوكم كاع. هنا نخلطو مليح، شفتو كلشي داب بالخف. هنا جبت حبه بيض ضربتها مليح، ما ديروهاش directe، غلطه كبيرة اذا درتوها directement غاديش كاع تخلط لكم مع هاهي كما قلت لكم. ضربوها بفرشيطه، ولا اللي عندكم فرماج ديروه، الا ما عندكمش معليش اختياري. كان باقي لي هذاك ال morceau ما بغيتش ليه درته. صاي هنا نجيب ال mixeur باش نميكسي كل شيء. هنا نميكسوها واحد 4 دقائق هكاك، بصح حبسوا وعاودوا ديروا، ماشي 4 دقائق متواصلة تخسروا ال mixeur تاعكم. هاني قلت لكم ميكسو عاودوا حبسوا خلوه يريح شوية. غادي كي تفوت هذيك المدة تاع 4 دقائق غادي تشوفوا باللي دار واحد la couche. كما قلت لكم شيرات غادي دير لكم une couche blanche، هذيك la couche معمره بالهواء ب les bulles d'air، هي اللي تخلي لكم الكرانتيكا تاعكم تجيكم شابه. هنا نخلطو مليح. ما تنساوش شيرات ديروا لي les j'aime، partage و abonnez bien sûr الا عجبتكم la chaîne تاعي ولا الاطباق تاعي، وكثري les likes و les commentaires، خلوا لي رايكم في les commentaires. صاي هنا نزيد نطحنها شوية تاليه، هذه هي عفوا c'est bon. هنا كملتها كما تشوفوا هذيك البيوضيه اللي راهي من الفوق راها مطحونه bien، كلشي داب بالكرانتيكا، الفرماج، البيض، كلشي تخلط مع بعضها مليح. هنا ندير في يدي باش ندوق الملح. الا لقيتها مالحة صافي دير راهي هذيك هي، بصح الا لقيتها شوية شوية نزيد لها الملح، خاصها تكون مالحة باش كي طيب تولي ديك هي تمص كاع داك الملح. المهم انا هنا نزيد لها و نخلط ثاني باش داك الملح يذوب لي. انا اليوم جات في خاطري قلت والله غير نديرها، توحشتها، بغيت نشريها عاد بطلت، قلت والله غير نديرها علاش نشريها. هذه هي وجات شابه كما راكم شفتوها في التصويره. la photo في البديه. هنا تاني جات شوية مسوسه، زدت لها، كانت خاصها غير واحد شويه. انا كيما مع الملح في كاع نبغي ندوق ون confirmer بلي خص ولا ما خصش. وهادو صراحة مسالة اذواق، كاين اللي يبغيها مالحه، كاين اللي ما يبغيش الماكلة مالحة بزاف. هذيك الكيك راني حطيتها لكم، درتهم في نهار واحد، راني déjà حطيتها لكم في la chaîne. ان شاء الله تعجبكم الوصفه، جربوها، دخلوا شوفوا الفيديو راه يبان. هنايا ça y est، هنا دهنت ال plat تاعي كان حامي، درت له الزيت. ال plat تاني كان حامي، درت له الزيت ودهنته غاية بالزيت. ça y est، هنا نفرغوا الكرانتيكا تاعنا و ça y est. هنا ال plat تاعي شوية يسيل منه، alors درت deux plats. شوفوا هنايا راها طيب بالخفا، ما تبقاش بزاف، جات شابه، ان شاء الله تعجبكم. هاي لهنا طابت راها واجده. سمحوا لي اللي راه توحم ولا حاجه، سمحوا لي، شهيتكم في الجنة ان شاء الله. نوضوا ديروها، شابه بزاف، بنينه، وراهي باينة زعما تصويره تعطيكم الخبر، راهي كيما تاع برا. انا ما بغيتش نزيد نحمرها بزاف ولا نحرقها، بانت لي هكا راها مليحة. هيا هذه هي البنات، ان شاء الله عجبتكم الوصفة. ما تنساوش ديروا لي abonner، j'aime، وتخلوا لي commentaire باش نعرف باللي عجبتكم. والى اللقاء ان شاء الله خطره الجاية ان شاء الله.